عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا أصدقائي؟ اشتقت إليكم كثيرا. اليوم معنا أصوات الحروف الهجائية. ها هي كل الأحرف الهجائية. نبدأ بقراءتها بأصواتها بطريقة صحيحة. هيا فلنبدأ. جا جو جي جاجوجي. ح حو حي حاحوحي. خا خو خي خاخوخي. دا دو دي دادودي. ذا ذو ذي ذاذوذي. را رو ري راروري. زا زو زي زازوزي. سا سو سي ساسوسي. شا شو شي شاشوشي. صا صو صي صاصوصي. ضا ضو ضي ضاضوضي. طا طو طي طاطوطي. ظا ظو ظي ظاظوظي. ع عو عي عاعوعي. غا غو غي غاغوغي. فا فو في فافوفي. قا قو قي قاقوقي. كا كو كي كاكوكي. لا لو لي لالولي. ما مو مي مامومي. نا نو ني نانوني. ها هو هي هاهوهي. وا وو وي واووي. يا يو يي يايويي. ها هي الحروف بأصواتها القصيرة. ما رأيكم؟ انتظرونا الفيديو القادم مع مهارة جديدة. إلى